شهادة أن لا إله إلا الله معناها لا معبود بحق إلا الله عز وجل، لا معبود بحق إلا الله عز وجل. فإذا قلت أشهد، يعني أنت تقول أقر وأعتقد وأجزم أنه لا معبود بحق إلا الله عز وجل. وإنما عبر بالشهادة بدلا من كلمة الإقرار والاعتراف، يعني كأن من يتلفظ بهذه اللفظة يقر إقرار من شاهد بعينه، يعني لا يعتريه أي شك بأي وجه من الوجوه، يعني كأنك تقول أقر وأعترف من أقر واعترف مشاهدة بعينه. فعبر بلفظ الشهادة بدلا من لفظ الإقرار، يعني كأنك تقول أنا أقر إقرار من شاهد بعينه أنه لا معبود بحق إلا الله.